صباح الخير، اهلا وسهلا حبوباتي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا باتم الصحة والعافية يا ربي. البنات، غادي نشارك معكم vlog جديد ونهار جديد، وبداية من مشتريات اللي غدخلت للبيم غير هكا باش نعمل check عليه. صدقت شاريه وشاريه وشاريه. فكرتني هاد القضية في واحد الفيديو، واحد السيدة كتقول لك انا داخله البيم، انا غنشري على الملحه، غنشري على الملحه، غنشري على الملحه. صدقت ماشي شاريه الملحه، الملحة ما شارياش، وشاريه شي حوايج اخرين. هي هاد القضية ديالي البنات. المهم، غندير لكم check هكايا في بيم شنو كاين فيه اليوم. وما شاء الله، انا من نوع الناس اللي ما كيحبش الزحام، راه قلتها لكم شحال من فيديو، يعني ما كنبغيش هذيك التخاطيف ديال نهار الجمعة ونصيبك كيوصلك كيوصلك. كنمشي à part على نهار الجمعه، كتلقاي كاينين المعينات، كاين كل شيء البنات. راه غير اللي كيبغي يدير داك الزحام، وكاين اللي كيبغي يتخاطف على الحاجه. شوفوا، اللي مكتبه لكم واللي فيه النصيب غادي تاخذوها، غادي تاخذوها. راه تقدري تخاطفي عليها وتضاربي عليها وتشدي الزحام عليها وتاخذيها وتجيبيها للدار، تهرس لك ولا ما تصدقش لك. واش فهمتوني البنات؟ دائما ناخذ الحاجة اللي مكتبه لينا. راه الاكيد ربي كيبغي لينا واحد الحاجة اللي هي مكتابه في النصيب ديالنا كيخبيها لينا. ايوا هذا ما واحد ال message على البداية ديال الفيديو. ما نساوش البنات الصلاة والسلام على الحبيب، عليه افضل الصلوات والسلام. دائما باش نبداو الفيديو ديالنا بالذكر ديال الحبيب وناخذ دائما الاجر الكثير. كيف ما شفتوا، انا البنات كندير لكم check وفي نفس الوقت كنوريكم الاثمنه ديالهم تحت منهم. هذا الفيديو هذا غتشوفوا فيه تغيير المطبخ ديالي بابسط التكاليف، شي حاجة اللي هي بسيطه. راك نتوما عارفين كنبغيو نوعوا في الكوزينه، والكوزينه دائما هي الوقت الاكثر اللي كنجلسوا فيها وكنطيبوا فيها وبزاف ديال الحوايج البنات. سمحوا لي، عيانه شوية البنات. ايوا هذا مكان و سميتو كنوريكم هذيك العصاره ديال القهوه، تشهيت ناخذها ولكن عندي واحدة اخرى. بلا ما نبقى قوة، واش فهمتوني، قوة الماعن، يعني ناخذ الحاجة اللي هي خاصنا وبامس الحاجة ليها. ولكن راه اي حاجة غتشوفيها تقولي الله هذه زوينة ناخذها، الله هذه زوينة ناخذها، غتلقاي الكركبه في البيت ديالك، في كوزينتك، في دارك. المهم، دائما نحاولوا ناخذوا الاشياء اللي حنايا خاصنا واللي محتاجين لها للضروريات. وان شاء الله يا البنات هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من واحد ال like البنات وتعليق تكون زوينة بحالكم، جزاكم الله خيرا. فضلا طبعا وليس امرا، كنبغي دائما نشكركم ونشكر المتتبعين الاوفياء ديالي اللي كتبارطاجيو الفيديوهات ديالي، كتعطيوني واحد التعاليق اللي هي زوينة ما شاء الله. القناة ديالي في يعني طالعه في تقدم مستمر ما شاء الله وملحوظ. نتمنى البنات انكم تزيدوا تدعموني، محتاجه الدعم ديالكم اكثر واكثر، لان عارفين كيف ما كتشوفوا يعني القناة زوينه، قناة ديال روتين يومي بدون نفاق، بدون زواق، بدون حتى شي حاجه، قناة ديال بنت الشعب متواضعة يا البنات. ماشي شي حاجة اللي غادا نبين لكم شي حاجة اللي هي high class وحنايا ما عايشينهاش، فهمتوني يعني؟ ونخلي واحد اخر يشوف هذاك الفيديو ويتعلق فين يتفلق، كيف ما كنقولوا، ينوض ويقول لك لا، علاش هذه عايشه بهاد العيشة وعندها هاد الدار وعندها وعندها وعندها، حتى انا خاصني ندير، حتى انا نمشي ندير كريدي، حتى انا نعيش هاد العيشه. يعني الاغلبية المواقع التواصل البنات واللي كنشوفوا على السوشيال ميديا فراح كيتاثروا بينا بزاف بزاف. يعني الواحد يوري الواقع ديالو ويوري اشنو كيعيش بكل تواضع وبكل فخر، واللي الحمد لله اللي واصل لواحد الحاجة الله يزيدو والله يعطيه، واللي باقي ما وصلهاش الله يعطيه باش يوصل لهذيك النقطة. واش فهمتوني؟ يعني هذه عبره وحكمه وتقدروا يعني خذوها كنصيحه. هذا ما كان البنات. هنا راه جيت للدويره ديالي وكنوريكم المشتريات اللي شريت، واحد المشتريات اللي هي ضروريه. سبحان الله العظيم، انا كندخل البيم كنخرج قسما بالله ما على باليش غنشري هادشي كامل. داخله غير نشوف واحد check هكايا خف نزربن ونشوف هذوك الفنيجلات اللي دابا وريتكم. كنت خديت قبل، بارطاجيت معكم واحد اللي لقيت كان ما شاء الله عليهم واحد الزحام، ودابا واحد 3 الجمعات باش حطوهم ولقيت غير واحد وبقى فيا الحال، قلت دابا ناخذ هذا الواحد. ومن بعد نزيد الا كان مكتاب ليا، ما كانش مكتاب ليا نولي نشرب فيه القهيوه، كنت ناوب انا وراجلي عليه. ايوا سبحان الله العظيم، هانتوما راه كيقول لك كتمشي عارفين ما مشاك الله واللي كتب لك الله غادا تاخديه. خديتهم لقيتهم ما شاء الله، زدت واحد 3 باش يكملوا ليا هكا 4. ايوا صافي، وخديت هاد البيانو لبنتي والو لصقات عليه، قلت لها غادا ناخذو لك، هي عزيز عليها داكشي ديال الموسيقى. خديت هاد الكروفيت الثمن ديالو تقريبا 43 درهم، زوينة البنات. وهادو اللي كيجيو دجاج مقرمش، زوينة البنات. هذا كيطيب يا اما طيبيه في الفران او في ال air fryer وتقدري تقليه، المهم انت لك الاختيار. هنا خديت عاوتاني البنات هادي زوينة عجبتني ديال الزاج، فنه فنه فنه، واحد المنظمة هكا كتحطي فيها مثلا dessert، كتحطي فيها الشوكولا، تحطي فيها الحلوى الا جاو عندك الضياف، راها زوينة بزاف البنات. شوفوا ما شاء الله وكبيره. الا جيتو تشوفوا في الاول ديال الفيديو كانوا حاطين جوج، واحد moyen صغيورين. المهم جيت باش ناخذ وحده زعما هذوك خليتهم عرض، وناخذ وحده اللي في الكرتونه، جيت نحلها باش ندير ليها check. تعرف نتوما عارفين الاشياء ديال الزاج ضروري ما نقلبوها. حتى كنلقى هذه ما شاء الله هذه كبر من الاخرين وبنفس الثمن 39 درهم، زوينة بزاف. يعني ها هي مكتابه ليا انا ناخذ هاد الكبيبره، والاخرين هذوك هما اللي بقاو، يعني هذوك اللي على شكل طولي والاخرى مربعه. ايوا هذا ما كان البنات وصافي. وجمعت هاد، خديت فوطه ديال الجفاف زوينة، خديت الليغات ديال اليدين، وخديت البنات دانون مسوس، وهذاك الفرماج زوين بزاف بزاف. هذا البيانو اللي كنت خديت البنوته ديالي كيف ما كتشوفوا البنات راه دشناتو. ايوا صافي خليتها كتلعب فيه وكتعلم، قالت لي والو ماما خاصني ندير موسيقى زوينة، قلت لها غير مع المدة غادي تعلمي وغادي تولي تعرفي كيفاش تعزفي عليه ان شاء الله وباذن الله. المهم البنات بديت معكم بالمشتريات، وان شاء الله غادا ندوز باش ندير معكم الغديوه ديالي ديال اليوم. وعاده باش البنات غادا نبدا باش نحك داك الكوزينة، بغيت نخملها كاملة، وبغيت البنات نصبغ هذوك البلاكارات في اللون الابيض. شهيت اللون الابيض والعالم الله كيفاش غادي يخرج ليا، راه حنا والزهر ديالنا. وهنا قبل ما نبدا الغديوه ديالي البنات خديت واحد les bols صغير درت فيه دانون مسوس، هذا اللي كنت جبته البنات من بيم، زوين وفيه واحد الكمية ليا كبيرة. هنايا جيت ندير بذور الشيا، بذور الشيا لقيت عندي الخشخاش، قلت ماشي مشكل غادا نقضي به اليوم حتى نمشي نشري البذور الشيا. بذور الشيا كديريها مع دانون مسوس او مع شوية ديال الحليب وتحطيها في الثلاجة، راه ما شاء الله كتنتفخ وكتعمر لك نص ديال هاد الجبانيه هادي. المهم البنات هذا غنخليه حتى يبرد ليا شوية، وعاد باش غادا نزيد عليه واحد نص تفاحة، وغادا نزيد عليه واحد حبيبات ديال الرمان وصافي، وغادا نخليه يبرد في الثلاجة حتى اللي ان شاء الله غيكون هذا هو ال dessert ديالي. من بعد هكا ملي غنكونوا جالسين غنتعشاو وداك الشيء غيكون هذا هو ال dessert ديالي. المهم دابا غندوزو البنات باش نوجدوا غديوه صحية بامتياز. وهنا البنات غنوجد واحد الغديوه خفن زربن. كيف ما شفتوا خديت البطاطا سلقتها واحد نص سلقه هي والخيزو، غير طلعت معاهم الغليه صفيتهم وحطيتهم هنايا في هذا ال moule اللي غيدخل الفران، زدت عليهم ال courgette هذه ما مسلوقة ما والو، وهنا شوية ديال الزيت العود وشوية ديال اللقامه اللي درت فيها الكمون الخرقوم وشوية ديال الملحة وشوية البنات ديال التحميره صافي. وغادا ندخل هاد الشيء كامل كامل مع بعضياته. غادا نزيد عليها البنات واحد الزعيطره غادا نحكها على كفوف يديا، وغادي نخلط كلشي باش يتلبس ليا باللقامه والزيت العود صافي. هنايا من بعد ما غادا نخلي هاد الشيء جانبا، غادا ناخذ عاوتاني البنات الدنجال اللي مقطع حتى هو على شكل طولي، وغادا ندير فيه نفس اللقامه اللي درت في ديك البطاطا والخيزو، شوية ديال الزيت العود، وغادا ندخلهم automatiquement البنات الفران. انا دابا مشعلاه، غادا ندخل هاد الشيء هو الاول يطيب ليا في الفران، ومن بعد غادا ناخذ ايضا الحوت اللي غادا نوجدو معاكم. انا اليوم قلت كلشي غادا ندخلو الفران بما اني مشعلاه والكوزينه ديالي اصلا مرونة، ما نقولش لكم البنات. قلت كلشي غادا نديرو في الفران باش نخوي ال potager. هنايا خديت واحد 4 الفصوص ديال الثومه حكيتهم البنات. صافي غادا ناخذ ال moule اللي غندخلو الفران. كيف ما شفتوا انا غندير هذا ديال الزاج، وحطيت فيه ايضا هذيك الثومه اللي حكيت، الربيع، شوية ديال الكمون، شوية ديال القزبر، شوية ديال الملحة، شوية ديال الخرقوم، وشوية ديال سكينجبير، وكندخل فيهم هكا بشوية ديال الزيت العود. غادا ناخذ هاد الحوت هذا اللي عندي واحد 4 طريفات ديال الحوت، غادا نلبسهم بهاد اللقامه هادي، وعلى الاكيد غادا نضيف ليهم شوية ديال الكروفيت هكا باش يعطيوني واحد المذاق اللي هو زويون، ويتزاد معايا يتزادوا زعما في الطويجين ويعطيو منظر. صافي هنايا حتى هاد الكروفيت البنات هو اللي جبت من بيم، زوين بزاف وكيديلك يعني كيدي واحد المدة. بغيتي ديريه فوق من البيتزا ديري، بغيتي ديريه بحال هكايا، بغيتي ديريه غير طويجين بوحدو راه كيجي غزال. هنا غناخذ واحد الورقة ديال اليازير اللي حطيتها فوق من الحوت، وهنا واحد شوية ديال الماء. غادا نجيب هذاك دانون مسوس ايضا البنات اللي غادا ناخذ منه شوية، وغادا ندير البنات مايونيز طبيعي، يعني ما غنديرش البيض ما غنديرش الزيت، غندير فيه واحد 2 ديال الفصوص ديال الثومه، شوية ديال الخل الحامض، وقطيره ديال الزيت العود غير باش تعطي واحد المذاق وواحد النكهة. غادا نضرب الكل مزيان مزيان، وعلى مذاق ديالو يا البنات كيجي رائع وزوين وبنين. المهم نتوما تقدروا ديروا البنات سميتو، تقدروا ديروا الربيع، تقدروا تنكهوا باش ما بغيتو. وكانت هذه هي الغديوه المتواضعة ما شاء الله. هكا الحوت جا مشرمل، جا مقلي، جا غزال. درت إبلي مع شوية ديال ال maïs وشوية ديال جمعته بشوية ديال الكاشير، وجمعته بداك المايونيز اللي درت. وبطبيعة الحال ديك الخضيره اللي طابت ليا ما نقولش لكم مقرمله زوينة. بطبيعة الحال انا الطبق ديالي اللي غناكل ما غناكلش بطاطا، غناخذ غير الخيزو ال courgette والدنجال. وهنايا الطويجين هذا درت فيه 2 حوتات، وهذيك المريقه اللي كتبقى ليا في ال moule مبغيتش نضيعها حطيتها في الطويجين. عرفتو جات متبله وجات خاطره ما شاء الله البنات، زوينة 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 بزاف. ايوا كانت هذه هي الغديوه ديالي المتواضعة، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. انا دابا البنات غادا نتغدى، غادا نرتاح شوية، وغادا نوض لهذيك الروينه ديال الكوزينة اللي كتسناني. ما نقولش لكم قسما بالله جبت ديك الروينه وندمت علاش جبتها. راه انا بليلة قبل كنت حكيت هذوك سميتو الطاجيرات من التحت، وهادو كنت شريتهم باش نبدا بهم الصباغه الدوليو وهذيك الحكاكه اللي غادا نحك بها. هذا الفيديو هذا راه صورته لكم بالليل، يعني كنوريكم غير شنو درت يعني قبل بليلة. ها نتوما كيف ما شفتوا، وما شاء الله يا البنات ما نقولش لكم على هذاك الحكان اللي كتحكوا الخشب كيخرج شحال من حاجة وحاجه. المهم ما علينا البنات. دابا يا هنايا شوفوا كنوريكم ال potager. هنايا بطبيعة الحال غادي نصبغو كامل الوسط ديال ال potager حتى هو بغيت نقاد ليه واحد الطاجيرات. المهم البنات غادي نقادو من بعد. بنات من بعد ما كملت الغديوه ديالي شداني على روينه. راه ما نقولش لكم، راه ما بغيتش نوريكم لتحت اش كاين، ولكن غندير لكم واحد الدورة. شوفوا الدنيا كلها مرونة، الطاجيرات كاملين خويتهم باش نصبغهم ان شاء الله. ايوا خاصني ضروري نحكهم. لتحتاني ضربت ليهم حكه، ولكن ما غنوريكم الشكل النهائي حتى من بعد. ولكن راه ما نقولش لكم الروينه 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 الروينه، راسي كيحرقني والريحه ديال هذيك الصباغه ضراتني في راسي بزاف. المهم غادي نحاول نمسحهم هو الاول ونحكهم عاد باش نكمل. بديت روينتي ما عندي ما ندير، خاصني نكملها باش نوريكم الشكل النهائي ديال الكوزينة. وكيف ما قلت لكم يعني سبقت الغدا هو الاول باش غطيت الميعنات، باقيين كيتسناوني تا هما غادي نغطيهم. هذا باش غادي ندوز الروينه ديالي، غنكمل كلشي غادي نغطيه بحال هكايا ال potager كامل باش منين نبدا نحكو داكشي ونصبغ ما يتجلخش ليا لتحت. ايوا خليكم مع الشكل النهائي البنات. شداني وخلاص. زعما بعد الخطرات ملي كنتحمسوا حنايا كنوضوا لا اله الا الله. وهنايا البنات غادي نقول بسم الله توكلت على الله، ويا الله والبنات نبدا هاد الروينه هادي.